أغلب الأسر اليمنية يوجد لديها مريض واحد على الأقل محتاج للسفر إلى الخارج أو الاستشارة كرأي طبي آخر ليطمئن، ومش قادرين يسافروا به خارج البلاد وبسبب التكاليف وطول الانتظار. لكن بصراحة شركة اطلب طبيب يعني سهلت هذه الأمور كلها وحلت كثير من المشاكل. يعني شركة اطلب طبيب هي شركة وسيطة بين المريض وبين الدكتور الاستشاري، ومش أي استشاريين من أفضل الاستشاريين والأكاديميين في مجال الطب، والدولة عندهم تتواصل أنت والطبيب تتواصل بهم. إذا مثلا النت عندك ضعيف في البيت، مثلا النت ضعيف مستر، تتواصل بالطبيب وهم الدولة عندهم من المكتب علشان ايش؟ تتواصل بالطبيب الاستشاري علشان يفحصك. إذا معك تقارير من أول وأوراق وملفات لهنك هو يطلع عليهن. إذا شاف وشخصك من خلال التقارير كان بها، ما لم عايزين يطلب منك فحص عادي افعل الفحص. الموضوع ما فيه. الشركة هذه حلت لكم الهم هذا بكله، يعني تكاليف سفر ومعانا وبهذلة وطلعة ونزلة وكذا، لكن هم الطبيب لا عنده. للحصول على خصم 20% استخدموا كود قحطان 21. تابعنا على صفحتنا على الفيسبوك اطلب طبيب.com، مكالمة توفر رحلة كاملة.